يلا وصلت المطار، مازال ما دفعتش ال bagage. 아니면 아빠 어디 갔어? 아, 화장실 갔어? 아빠 아림 어디 간 거야? 아림 비행기 탈 거야? 비행기? 아니야. 나? 아빠 여기 있어. 어, 아빠 왔어. جينا نتعشاو قبل ما ندخل الطيارة. 아림 뭐 먹을 거야? نسينا العصير ديال اريم وجينا ناخذ لها هنايا. لقيت راسي بلي نسيت العصير ديال اريم اللي غادي نعطيها في الطياره. ايوا جينا نشريو لها شي عصير. 떨어질 거야، 떨어져. راجلي مشى، بقيت غير انا واريم. كنضرب دوره هنايا قبل ما ندخل، حيتاش مازال الحال، باقي ليا ساعه تقريبا. ما كاين حتى واحد. انا واريم غاديين جايين، غاديين جايين. ما نجلسش في الكراسه، نجلس نتسنى في الكراسه. واخيرا وصلنا للمطار فين غندير l'escale. غنجلس هنايا تقريبا 6 سوايع. هذه انا كيفاش وصلت. حالتي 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 حالة حالتي حالة. شنو كاينين قهاوي الفوق. ماما مشيو نكتشفوا المطار. نقلب على ال lounge فين نمشي نجلس نرتاح انا واريم. هذا ال lounge ديال الفرسان. ودخلنا ال lounge. 주스 여기 있다. 주스 여기 있다. 아님 주스 줄게. 주스. 아림 주스, 이거 엄마 주스. 아림 잘 왔어? 엄마. أريم كتهضر مع باباها في التليفون. أريم راه ما يمكنش، أريم ما يمكنش اللي لقاتو تمشي عنده. جبت هادشي ناكلو دابا في ال lounge. ما عندهمش ماكله بزاف صراحه، همبرجرات صغيره بحال هكا، والقهوه ديالي ضروري. الحمد لله بعدا لقيت القهوه. وعصير الاريم. ريم جالسه calme كتاكل. وهذا هو ال lounge. المسافرين على متن الخطوط الجوية الملكية الأردنية RJ 0709، البوابة رقم A25. ال lounge البنات مخصص للناس اللي عندهم business class ولا first class، واللي بغى يخلص كيخلص 1000 درهم، 100 دولار ولا 85 اورو. الا بغيتي تخلصي كتخلصي غير ب la carte، ما كتخلصيش بالفلوس، ما تقدريش تخلصي كاش، كتخلصي غير ب la carte. ولا الا عندك business class ولا first class كتدخلي فابور. ولكن صراحة بالنسبة للفلوس كنظن عادي، هو شوية تلقاي الراحة وشوية ال privacy، زعما جالسة بوحدك وكل شيء، احسن من انك تمشي تجلسي في شي قهوة ولا شي مطعم، حيتاش l'escale ديالنا شوية طويل، باقي لينا تقريبا شي 5 ولا 6 سوايع. داكشي علاش من الاحسن انني نجي نيشان لل lounge. وكاين تقريبا في هذا المطار شي 4 ولا 3 ولا 4 ديال les lounges. اهم حاجه لقيت القهوه ديالي، ما كرهتهاش تكون بارده ولكن ماشي مشكل. يرجى من جميع الركاب التوجه فور 10 وشكرا. Ladies and gentlemen. هادشي اللي جبت البنات ناكل انا واريم. عطي لبنتي تاكل قبل ما نطلعوا الطيارة ان شاء الله. جيت مع اريم نبدل ليها كدا راسك. باقي ليا ساعة المكانة تقريبا باش نمشي ندخل ال gate ديالي، وقلت شوية نخرج من ال lounge نتمشى واحد شوية. اريم كانت عيات صافي، she was bored، جاها الملل غير جالسة كتفرج، فقلت نتمشى شوية وغير حطيتها في الكروسه وهي تنعس. المهم دابا غنمشي نشري قهوة نصحصح بها قبل ما نطلع في الطيارة، وهذا ما كان، نمشي غير ستاربكس. Wow, souvenirs. واخيرا لقيت ستاربكس، ما تبانش لكم، كتبان بعيدة شوية. كاينين des coffee بحال هكا، قهاوي بحال هكا، ولكن ما بغيتش. Let's go ستاربكس. نقلب على ال gate ديال كازا حيتاش ما دايرينهاش ليا في ال boarding pass. شكون داير ليا l'assist؟ Hi، كنتسنى ال bagage. سلام بنات، انا وصلت المغرب كيف ما شفتوا، غادا في الطريق دابا لمراكش. تخيلوا الطريق كامل فيه الموت النعاس، الموت النعاس، وحتى سمعت الاذان عاد باش قلت انا في المغرب، انا دابا كاينه في المغرب. عرفتوا شحال هذا ما سمعتش، شحال هذا ما سمعتش هذا الصوت. Wow. المغرب المغرب تحت المازوت والدوبلاج. وصلنا للدار. ماما دات بنتي دايرة بوني كتصوري story. توحشك توحشك. واخيرا وصلت البنات. شوفوا الجو ديال مراكش غزال، فن فن رائع. شوفوا الجو كي داير، Wow ما شاء الله، جو غزال. نوريكم الجهة الاخرى. هنا الدار من اللور. شوطاتني الشمس برا. الله ريحته هذا واعر.